حسين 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 الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وآل السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين يا ابن السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين. السلام عليكم يا جميع الشهداء كربلاء ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم. مقام إمام جعفر الصادق عليه الصلاة والسلام في جعفر باغ به مقام إمام الزمان عليه الصلاة مقام صاحب السلام عليك يا مولانا يا صاحب الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا إمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرجه الشريف في مقام إمام زمانين آل محمد وعجل فرجه. يوزريه الشيخ